السلام عليكم ورحمة الله. تحية الإخوة والأخوات. غادي نشوفوا إن شاء الله اليوم لي فورمول ديال ماناجمنت لا فورس دو فونت، الأمور يعني اللي غادي نحتاجوها بور كالكولي برومييرمون لا طاي، إما كتسمى لا طاي أوبتيمال أو لا طاي دو لا فورس دو فونت أو لا لو نومبر دو فوندور أو لا لو نومبر دو كوميرسيو. فهكا كيكون السؤال calculer le nombre de commerciaux nécessaires pour cette force de vente, calculer la taille optimale, etc. Donc, عندنا فكنلقاوه بجوج ديال الطرق، اما selon la productivité الا عطاونا لا productivité de chaque vendeur في التمرين، او لا selon la charge. الحاله الاولى selon la productivité، نفرضوا انه قالوا لنا دي فونت بوتونسيال تاع ان برودوي هما 500,000 و la productivité de chaque vendeur il y a 50,000. Donc 500,000 divisé par 50,000, ça va nous donner 10. Ça veut dire maintenant de la force de vente, à dire ça 10 vendeurs ou là 10 commerciaux. فالحالة الأولى les ventes potentielles تاع الشركة على البرودكتيفيتي الإنتاجية تاع كل فوندور في المدة اللي طلبوا منا، سواء في النهار سواء في ماشي في النهار، سواء في الشهر سواء في العام مثلا، أو لا اون بيريود اللي تقدر تكون أكثر أو لا أقل. الحالة الثانية باش كنلقاو لا طاي أوبتيمال أو بيان لو نومبر دو فوندور هو سولون لا شارج. فكيكون عندنا واحد الجدول كنجمعوا فيه لو نومبر دو فيزيت انويال بور لي كليون، مثلا كليون ا كليون بي كليون سي، كل كليان مثلا كنديروا ليه 100 زياره في العام، فكنجمعوا داك التوتال ديال لي فيزيت كاملين اللي غادي دير ليكيب لي كليون ديالها، وكنقسموه على لو نومبر بوتونسيال دو فيزيت دان فوندور بار. نعطيو مثال، نفرضوا انه كدار 5000 زياره في العام مثلا لي كليون ديال اون سوسيتي ياك، و لو نومبر دو فيزيت اللي كيدير ان فوندور في العام هو 100. اذا 5000 مقسومه على 100، واخا 100 شويه قليله ولكن ماشي مشكل، كتعطينا 50. دونك 5000 مقسومه على 100 اللي كيديرها شاك فوندور فكتعطينا 50. يعني في هذه الحاله الشركه خصها انها تخدم 50 فوندور باش يعني ما يكونش عندها واحد الضغط على لي فوندور ديالها، وفي نفس الوقت ما يكونش واحد الوفره ديال لي فوندور اللي غادي تخلي لي شارج يتزادوا على الشركه. اذا تاي اوبتيمال سولون لا برودكتيفيتي. اذا الامور واضحه. لو طون نيسيسير بور لي فيزيت، هنا يعني هذه كنحتاجوها باش نحسبوا بحال هذا لو نومبر بوتونسيال فيزيت دان فوندور بارون، انه كيعطونا في ليكزيرسيس عنده 52 اسبوع اللي كاينه في العام، عنده دو سيمين دو كونجي، اون سيمين مثلا كتكون لغرض معين. دونك كناخذوا النومبر ديال السيمين اللي هو 52، كنقصوا مثلا منه لو نومبر دو سيمين اللي مخصصه للكونجي، اللي مخصصه للسيمينار الان صالون، واللي مخصصه لاي غرض اداري اخر كما كان، باستثناء لو طون اللي كيكون رياليزي لي فيزيت. فكيبقى لنا في النهايه داك الوقت اللي غادي يخصو هاد لو فوندور لي فيزيت. و يعني هاد القضيه راه كنا شفناها في لي زيكزيرسيس اللي فاتوا. دابا هذا جوست تذكير بلي فورمول. نكملوا ان شاء الله تعالى مع دي غاسيو اخرين، فواخا يبانوا لكم هكا كثار فهما تقريبا كيتشابهوا، ils sont très faciles فما صعبش بزاف. الا فهمتي لا فورمول فتقدر تخرجها نهار ليكزامين الا مطلوبه منك، واخا يعني نسيتي على لا فورمول فغير من لي دوني كتذكرها. لا مارج باغ فيزيت، شنو كتعني لا مارج باغ فيزيت؟ يعني الربح على كل زياره كتساوي لا مارج توتال على لو نومبر دو فيزيت. حنا في العام ربحنا 2000 دولار ودرنا 300 زياره، اذا لا مارج توتال هي 2000 دولار على 300 زياره اللي درنا في العام هي 6.66. يعني على كل فيزيت كنربحوا 6.66. باش نعقلوا عليها ها هي مارج مقسومه على فيزيت، فكنزيدو غير ديك توتال وهنا فيزيت. لا مارج باغ كوموند راه ما كاينش اختلاف كبير. عاوتاني هنا لا مارج على كل كوموند، اذا لا مارج توتال هنا اش كيتبدل غير عوض فيزيت كتولي كوموند. دونك ها هي مارج وها هي كوموند، وكنديروا ديك الشرطه الوسط يعني تاع القسمه صافي، فكنزيدوا التوتال. مارج باغ كوموند ايت ايغال مارج توتال على نومبر دو كوموند. شيفر دافير بار فيزيت تا هو راه نفس الشيء بحالهم، شيفر دافير توتال على لو نومبر دو فيزيت. chiffre d'affaires total على لو نومبر دو فيزيت. chiffre d'affaires par commande
نفس الشيء chiffre d'affaires total على le nombre de commandes. Donc par visite chiffre d'affaires على les visites, par commande le chiffre d'affaires total على le nombre de commandes. Montant moyen d'une commande حتى هي نفس الشيء. فالمونطون moyen d'une commande باش نلقاو chiffre d'affaires على le nombre de commandes tout simplement. Chiffre d'affaires على le nombre de commandes. Nombre de visites par commande. شحال خصنا نديرو من فيزيت لكل كوموند. نومبر دو فيزيت على لو نومبر دو كوموند، عدد الزيارات على عدد لي كوموند، باش يخرج لنا لو نومبر مويان. ديما فاش كتكون لو نومبر دو فيزيت باغ كوموند، نفرضوا اننا درنا 500 فيزيت وجبنا 56 كوموند، اذا 8.92 يعني نقولوا 9، يعني على كل كوموند باش نحققوها درنا 9 ديال الزيارات. ليفور دو بروسبكسيون، المجهود ديال التنقيب على لي كليون. لو نومبر دو فيزيت دو بروسبكسيون على لو نومبر توتال دو فيزيت، هذا ان راسيو اللي كيعطينا البورسونتاج. عندنا 500 زياره في المجموع، من هاد 500 زياره درنا 140 زياره باش نقلبوا على دي كليون جداد، اذا 140 مقسومه على 500 فغادي تعطينا 0.28، غادي نضربوها في 100 فغادي تعطينا 28% هو لي فور دو بروسبكسيون، المجهود من اجل التنقيب. لو كو داكيزيسيون كليون، فهادي كتكون بزاف في لي راسيو ديال الماناجمنت فورس دو فونت كتحت بزاف، هو لو كو دو لوبيراسيون على لو نومبر دو كوموند. بينا نعرفوا شحال كلفنا هاد لو كليون باش نجيبوه. نفرضوا ان حنا لو كو ديال لوبيراسيون كلها كلفتنا 5000 دولار مقسومه على 588 مثلا اللي هو لو نومبر دو كوموند، فعطاتنا 8.50. بحال قلنا ان كل كليان كلفنا 8 دراهم فاصله 50 باش اننا نحصلوا عليه كوم ان كليون دو لونتربريز. لو طو دو رياليزاسيون، نسبه التحقيق، هذه كنحتاجوها باش اننا نعرفوا شحال حققنا من الشيفر دافير. نفرضوا انه الغيال هو 100 دولار مثلا، وحنا مطلوب منا 120 دولار، اذا 100 مقسومه على ولا باردون وي 100 مقسوم ناقص لا عفوا مقسومه على 120 فعطاتنا 0.83 ضربنا في 100، اذا طو دو رياليزاسيون فاحنا قربنا للشيفر دافير اللي هو بريفي منتظر حددت لنا الشركه بنسبه 83%. هذا هو الطو دو رياليزاسيون. فمن التمارين من المعطيات غادي تخرج لا فورمول. هذا لو طو دو مارك مويان، يقدر ما يكونش بزاف ولكن نعرفوه. طو دو مارك مويان هو لا مارج توتال، الربح على الشيفر دافير توتال مضروبه في 100 باش كيعطينا طو دو مارك مويان. غادي نجيو دابا للطو دو رونتابيليتي، ان راسيو ديال رونتابيليتي فهو الريزولتا دو لوبيراسيون على الشيفر دافير رياليزي. باش كنشوفوا الطو دو رياليتي نسبه المردوديه تا ما كيختلفش على الاخرين. درنا واحد 100 دولار في واحد لوبيراسيون والشيفر دافير رياليزي ديالها هو 2800 مثلا، غتعطينا 0.035 غادي نضربوها في 100 فغادي تعطينا الطو دو رونتابيليتي هو 3.57. لو طو دو بروسبكسيون، قبيله شفنا لي فور دو بروسبكسيون، دابا لو طو دو بروسبكسيون هو لو نومبر دو فيزيت دو بروسبكسيون على لو نومبر دو فيزيت توتال فوا 100، فما كيختلفش، فقط الفرق بين الغاسيو العادي وبين لو طو هو اننا ضربنا في 100. دابا لو طو دو ترانسفورماسيون و كونكريتيزاسيون هادي بيتكم تعقلوا عليها، طو دو كونكريتيزاسيون وهادي تاع لو كو داكيزيسيون كليون حيت كيكونوا بزاف. كو داكيزيسيون كليون كو دو لوبيراسيون على لو نومبر دو كوموند، ou le taux de transformation ou bien de concrétisation, nombre de commandes obtenues, là le nombre total de visites. حنا جاتنا 500 زائر، من هاد 500 زائر درنا 74 كوموند، دونك 74 على 500 عطاتنا 0.14 مضروبه في 100 عطاتنا 14.8. يعني هاد الناس اللي جاو زارونا لو نومبر توتال دي فيزيت او دي كليون اللي زارونا، فاحنا نجحنا اننا نحولوا لي فيزيت ديالهم لدي كوموند، داروا دي كوموند بنسبه 14.8 يعني 14.8%
من هاد لي فيزيتور نجحنا اننا نقنعوهم يديروا دي كوموند. ليكار راه باين الفرق، لو ريال ايت ايغال لو بريفي. دابا ليكار شيفر دافير ريال موان لو بريفي. Productivité globale, nombre de ventes réalisées, et là le nombre de clients argumentés. Nombre de ventes réalisées, فهو كيتشابه مع هذا ما كاينش اختلاف بزاف. nombre de ventes réalisées عدد المبيعات على العدد ديال لي كليون كنا ارغيومونتي اللي دخلنا معاهم في نقاش من اجل لو برودوي باش كيعطينا النسبه ديال الانتاجيه ديال لو فوندور. هذه كنقيسوا بها واش هذا لو فوندور كيقدر يقنع الناس ولا لا. مثلا درنا 120 فونت مقسومه على 500 كليان غتعطينا 0.24 مضروبه في 100. فهنا كنقولوا في الكومونتير انه هذا لو كليون مازال ضعيف في لا برودكتيفيتي ديالو، لانه فقط كيقدر يقنع 24% من لي كليون ارغيومونتي. دابا نتابعوا لهادو كانوا تحطوا في واحد الفان دو فورماسيون. لاكروش هو لو نومبر دو كليون انغاجي على التوتال فيزيتور دي غايون. في واحد السوق مثلا ولا في واحد السوبر مارشي مارجان او لا ماكرو او لا اسواق السلام، واحد لو غايون دخلت ليه 500 ديال الناس ياك. و لو نومبر دو كليون انغاجي يعني الناس اللي يهتموا بالبرودوي اللي شافوه اللي تاثروا ليه هو 120. اذا 120 مقسومه على عدد الناس اللي دازوا في داك لو غايون اللي هما 500 فعطاتنا 0.24 يعني 24%. l'argumentation هو لو نومبر دو كليون ارغيومونتي على لو نومبر دو كليون انتريسي. واحد البرودوي شافتو 500 ديال الناس ولكن 100 فقط هي اللي دخلت مع ليكيب دو فونت في ارغيومونطاسيون سولات عليه با تعرف الثمن شحال. فلو نومبر دو كليون ارغيومونتي على لو نومبر دي فيزيتور انتريسي كيعطينا النسبه تاع لارغيومونطاسيون. دابا الكونكلوزيون هذه مهمه. الا لاحظتوا هادو راه كيتشابهوا مع داكشي اللي شفنا العام اللي فات في سميتو هو في المارشاندايزين. دونك الكونكلوزيون هو النومبر دو برودوي فوندو عاوتاني على النومبر دو برودوي ارغيومونتي. جاو 500 ديال الناس اقتنعوا بالبرودوي وسولوا عليه واستفسروا، ولكن يلاه 100 هي اللي شراتو. ف100 مقسومه على 500 كتعطينا النسبه ديال الكونكلوزيون، عدد الناس اللي حولناهم من دي كليون ارغيومونتي لدي كليون اللي قفلوا معنا وشراو لو برودوي. هذا السوي دو رونطابيليتي الي تري تري امبورطون اللي كنعرفوا فيه امتى الشركه وصلت لديك نقطه الصفر، يعني ردات الشيفر دافير ديالها ولكن مازال ما حققات الارباح. هو لي كو فيكس ديال الشركه مقسوم على لو طو دو مارج سور كو فاريابل. سو دو رونطابيليتي لي كو فيكس دو لونتربريز سور لو طو دو مارج سور كو فاريابل. كيفاش كنلقاو هاد لو طو دو مارج سور كو فاريابل؟ اولا خصنا نلقاو لا مارج سور كو فاريابل. لا مارج الربح على لو كو فاريابل هو الشيفر دافير ناقص الكو فاريابل تو سامبلومون. دونك شيفر دافير موان الكو فاريابل فكيعطينا لا مارج سور لو كو فاريابل. اما لو كو فيكس فراه كيتعطى ديما في التمرين. لو طو دو مارج سور كو فاريابل هو تو سامبلومون هاد لا مارج سور لو كو فاريابل مقسومه على شيفر دافير مضروبه في 100 فكيعطينا طو دو مارج سور كو فاريابل. اي ديرنييرمون لو بوين مور يعني في حاله كان مطلوب فايت ايغال لو سوي دو رونطابيليتي على شيفر انويال مقسومه على 360. فكناخذوا الشيفر انويال كنقسموه على 360 جور هي الاولى، داكشي اللي خرج كنشدو السوي دو رونطابيليتي كنقسموه عليه باش كيعطينا لو بوين مور. دونك حتى هنا كنكونوا انتهينا مع هاد لي راسيو ديال الفورس دو فونت. بون كوراج ا توس والله يسخر.